على الرف القديم ده وسط عشرات اللعب كانت لولو واقفة. باليرينا خشب رقيقة حلمها أكبر من طولها بكتير. في إيدها المفتاح، سر حركتها وروحها، بس للأسف مفيش اللي يلفهولها. لولو كان نفسها ترقص، كان نفسها الدنيا كلها تلف معاها، بس كانت محبوسة في مكانها مستنية معجزة. بدأت رحلتها خطوة بخطوة وسط عالم كبير ومخيف. راحت لكوبري، الجندي اللي شايف نفسه. مدت إيدها بالمفتاح، بس هو كالعادة رفض بغرور. حتى دولي الدمية الشيك مشيت وسابتها من غير ما تبص وراها. لولو لقت نفسها لوحدها في الضلمة والأمل بيضعف. فجأة سمعت صوت جاي من تحت الرف، من الركن اللي الكل نسيه. هناك شافت صدق، دبدوب قديم بعين واحدة ودراع مكسور. لولو نسيت وجعها ونسيت هي كانت بتدور على إيه. حست بيه، وبدل ما تطلب المساعدة هي اللي قدمتها. ربطت ذراعه بحتة من فستانها، وبكل حنان رجعت له الضحكة من تاني. صبق شاف المفتاح في إيدها وعرف إن ده وقت رد الجميل. بإيديه المتواضعة لف المفتاح، وصوت المزيكا بدأ يعلى. لولو رقصت أخيراً، رقصت أحلى رقصة في حياتها تحت ضوء الشباك. بس المرة دي ما كانتش بترقص لوحدها، كانت بترقص للي فهمها وحس بيها، اللي لولو وصلت له في نهاية قصتها. ومحتاجين نعرفه إنه مفتاح السعادة مش دايماً في إيدينا، ساعات بيبقى مستخبي في ضحكة بنرسمها على وش غيرنا.